أصلا من أكثر نسب انتحار الأطباء هم أطباء التخدير. أنا بدر بن عمر البابطين، استشاري تخدير. بديت المجال تقريبا من 13 سنة، وكاستشاري 5 سنوات. سبقونا دفعات، ولكن نسبة السعوديين فيه قليلة مرة، لأنها المجال صعب، دراسته ودوامه ومسؤولياته. لازم تكون ملم بكل التخصصات الطبية عشان تكون طبيب تخدير ناجح. طبعا علاقتي في المريض تبدأ قبل العملية. المريض يجيك في عيادة ما قبل التخدير، يتم مراجعة تحاليله، قصة المرضية كاملة، وبعدين طبيب التخدير هو اللي يعطي الضوء الأخضر للجراح أنه يقدر يحجز الحالة للعمليات. لأنه في كثير من المرضى ما يدري ايش طبيعة عمل طبيب التخدير. يتوقع أن طبيب التخدير شخص مع إبرة يدخل عليك غرفة عمليات في البداية ويقول لك عد 10، 1 2 3 4، خلاص تنام، هذا طبيب التخدير. فكثير قبل العمليات يجي يترجاك يقول لك لا تطلع وتخليني، خليك معي في الغرفة. بينما هذا هو عملنا أصلا، أنك تبدأ العملية وبعدين تراقب المريض، تراقب وعيه، تراقب ألمه، تشوف ضغطه، نبضه، لين يخلص الجراح. يقول لك والله يا دكتور أنا أخاف أنام ما عاد أقوم، ولا يا دكتور والله أنا نومي خفيف كثر لي تخدير، ولا يقول لك والله أنا نومي ثقيل لا تكثر لي تخدير. هذه كلها مفاهيم خاطئة. التخدير يكون بناء على وضعك الصحي ونوع العملية، وتقاس جرعته بوزنك. هذه واحدة من هذه واحدة من اللي يقول لك والله يا دكتور أنا أشرب قهوة كثير فتراني ما أتخدر، ولا يقول لك والله أنا حاط في بالي إني ما أتخدر ماني متخدر. لا، هذا كلها سوالف وواتسابيات، ما فيها أي حقيقة. لو تشرب 10 كبيات في اليوم، لو حاط في بالك، لو تحلف إنك ما تتخدر بتتخدر. فيه كثير مرضى من حقه يرفض، في كثير يرفضون. تعامل إني أقنعه في البداية، أقول له أشرح له، لأن الإنسان دائما عدو ما يجهل، فيجي مرتاع ما حد شرح له. هنا يجي دور عيادة ما قبل التخدير، يمر عليها، نجلس معه، نعلمه. لكن إذا جاء في حالة طارئة أو جاء في حالة على طول ما سبق أحد جلس معه وشرح له، في صبح العملية يجي دكتور التخدير يشرح له الخطوات، ممكن يخاف، يقول والله أنا ما أبغى العملية، يرفض التخدير. يقول لك لا والله إذا في خطورة علي، مثلا إذا المريض فيه خطورة، بعضهم أخليه يوقع إن لا سمح الله معرض للوفاة. هذه واحدة من المواقف عندي، أن في مريضة طلبت إبرة الظهر اللي يسمونها إبرة الولادة، اللي بديورال، اسم المشاع عند الناس يسمونها إبرة الظهر، يأخذونها لتخفيف الألم وقت الولادة. فطلبتها مني ورحت سويتها لها وأبدعت فيها وسويتها بطريقة حلوة ومبسوط كنت مرة. وطلعت بعد نص ساعة دقت علي، دخلت عليها يعني جاي مبسوط أنا أكيد أنها بتقول شكرا ولا. فقلت في ألم؟ قالت لا ممتاز الأمور زينة. واحدة جنبها جالسة صارت أمها، قالت أنت دكتور التخدير اللي حط إبرة الظهر بنتي؟ قلت الله لا يوفقك. تعوذ بالله، ليه؟ قالت حرمت بنتي الأجر، الله يحرمك الجنة. تختلف من طبيب تخدير لطبيب تخدير. هنا يطلع الفن، فهو زي الطبخ وزي الطيران، إنه اللي كيف تصحي المريض بحيث إنه ما يكون في حالة هيجان أو ألم أو صراخ، أو يكون يستفرغ وانت بكرامة غثيان. فهنا يجي دور طبيب التخدير المتمكن. يعني بعد ما تخلص العملية تروح غرفة الإفاقة، تجلس فيها تقريبا 30 إلى 45 دقيقة على حسب حالتك. في بعض الحالات تمتد، تكون فيها خصوصية عالية، وهذه كثير من المرضى يخاف. هذا هاجس عند كثير من المرضى أنه ما يسوي عملية أصلا، خوف أنه يخربط بعد العملية فعليا يعني يقول أشياء ما تلقى. إيه، فبعضهم يجي أول شيء يقول كسر علي. فأنا في ذيك اللحظة أستغل المريض، أقول له بأرسل لك الأيبان وأستر عليك. ففي ذيك اللحظة يصير خايف، يقول كسر علي، أنا عندي أشياء ما أبي أقولها واحتمال أقولها. إحنا دائما نطمنهم ونقول لهم يعني ما في شيء يطلع،
من غرفة العمليات ولا في الإفاقة. ونمنع دائما أن الأهل إذا أحد قريب لك سوى عملية أكيد أنهم منعوك تدخل عليه بالإفاقة. نمنعهم دائما أنه أقل شيء نص ساعة المريض ما حد يدخل عليه ولا حد يتكلم معه ولا يمسك جواله. نرفض أن يعطونه جواله لين يستعيد وعيه كامل. نسبة الأمان في التخدير عالية جدا، يعني نسبة الوفاة في بسبب التخدير 1 في 200 أو 300 ألف، فنسبة ضئيلة جدا. يعني نسبة الأمان عندنا عالية جدا. كثير من الأشياء المرتبطة بالأمان حنا قريبين أو متقاربين مع الطيران، فعلم الطيران قريب من علم التخدير، في أشياء كثيرة متشابهين فيها. خصوصا مثلا بروتوكولات نسويها للسيفتي للأمان، تشيك ليست اللي هو تدقيق على المريض قبل بداية العملية، محاكاة زي الطيران للمتدربين عندنا. هذا اللي يجيك من الطوارئ حادث، إذا تلعب بلوت يسمونه صن مغطى، فيجيك أنت حظك بأمراضه بمشاكله بدويته، فأنت تجهز كلش جهز. يعني احنا نشوف الورست كيس سيناريو ونجهز أسوأ شيء، بحيث أنه نجهز له مثلا دم، نجهز الأدوية كلها، نجهز احتياطاتنا، الأجهزة للوضع الأنبوب، ومنها نشوف. احنا عندهم احساس انه اول ما يشوفونك طبيب التخدير كأنهم شايفين ملك الموت. اول ما يشوفونك انت تحسونك جاي تذبح المريض، فيصير عندهم خوف انك تغلط في الجرعه، بتسوي في ابوي، بتعفل فيه. فتقعد انت ساعه تشرح لها لانه والله العظيم انا معكم وبخدره كويس وبعطيه الجرعات اللي تناسبه، لين يقتنعون. اصلا من اكثر نسب انتحار الأطباء هم أطباء التخدير، لأن طبيب التخدير عمله يكون في ضغط عالي، ويكون عنده يسمونها أكسس، إنه وصول للأدوية المخدرة. فعشان كذا إحنا لما نختار الطبيب، أنا كمسؤول عن المتدربين لما أختار الطبيب يهمنا جدا الوضع النفسي للمتقدم أو للطبيب نفسه، الوضع النفسي، إنه شخصيته، هل هو قادر إنه قوي شخصية، هل هو قادر إنه يتحكم في الضغوطات، هل هو عنده سابق ياخذ أدوية. هذه كلها تفرق معنا من ناحية اختيارنا لطبيب التخدير. وفي فعلا أطباء أو في العالم كله إنهم ممكن يدمنون ويبان عليهم، نعرفهم يعني في أشياء معينة نعرف إن هذا يتعاطى، مثلا يطلب مناوبات أكثر من غيره، يبي ياخذ مناوبات أكثر من غيره عشان يقدر يوصل للأدوية أكثر. يلبس كم طويل في عز الصيف عشان ما تبان فتحات التعاطي. مرضاه يصرخون، فقام الرفاقة مرضاه هم أبد هذا مرضى فلان يصرخون كلهم، لأن يعطيهم موية، يعطيهم سلاين، ما يعطيهم أدوية، ياخذها له. وقفت التصوير صح؟ هذا ما يطلع. الله يعطيكم العافية، كان صراحة جميل، وإن شاء الله أني أفدتكم. أبدا ما قصرت.